أهلا بكم أعزائي التلاميذ في تتمة درس ترتيب في المجموعة R لغة غدون R. كنا توقفنا عند المحور الثالث اللي هو لي زانترفال فيني و لي زانترفال انفيني. دونك عندنا 4 فورم دانترفال، سوا غيكون عندنا الانترفال على لا فورم A B و تيكونو A و B داخلين، هذا تيتسمى انترفال فيرمي. سوا غيكون الانترفال على هاد لا فورم A فيرمي و B اوفير، سوا العكس غيكون A اوفير و B فيرمي، سوا غيكونوا كاملين اوفير. دونك هادو هما لي تيب ديال لي زانترفال اللي ممكن نلقاو. تري بيان. دونك شنو هو الفرق ما بين انترفال فيني و انترفال انفيني؟ انترفال فيني كيكون على هاد لا فورم باغ اكزومبل واحد جوج. علاش هذا تيتصنف انترفال فيني؟ لانه نقدر تكون عندي واحد ليدي على جميع الاعداد اللي كاينين في هاد الانترفال هذا، فهمتي؟ يعني محددين، واخا هما كتار بزاف ولكن هما محددين صافي. علاش كيتصنف ما بين لي زانترفال اللي هما لي زانترفال فيني، بحال مثلا -3 6 باغ اكزومبل، هذا انترفال فيني صافي، لان انا عارف بان الاعداد اللي كاين ما بين ناقص 3 و 6 هم اعداد واخا كتار بزاف ولكن محددين صافي، يعني كاينين. سي بيان. بالنسبه للانترفال انفيني، بحال مثلا 1 بلس لانفيني صافي، يعني من 1 ونتا طالع ولكن ما عارفينش فين غنوقفو، بلس لانفيني صافي. دونك هذا انترفال انفيني، يعني القيم بادين من 1 هما طالعين ما عارفينش فين غيحبسوا فين غيوقفوا. داكوغ. دونك داكشي كيتسمى انترفال انفيني. باغ اكزومبل موان لانفيني بلس لانفيني، داكوغ، هذا تا هو انترفال انفيني. تري بيان. باغ اكزومبل علاش كنقولوا مثلا لي سوليسيون مثلا ديال واحد لينيكواسيون، مثلا دو لينيكواسيون، هاد لي سوليسيون كيكونوا سو لا فورم، كيكونوا على شكل المهم لي سوليسيون كيكونوا سو فورم دي زانترفال، كيكونوا على شكل مجالات. مثلا خدينا في الفيديو اللي قبل هاد ليكزامبل ديال x موان 1 سيبيريور ا 0، لقينا ان x سيبيريور ا 1. دونك شنو غادي نقولوا على هاد المترجح؟ شنو هما لي سوليسيون ديالها؟ كنقولوا ان لي سوليسيون ديال هاد المتراجحه de cette inéquation ce sont des nombres كاملين، des nombres اللي هما strictement، ce sont des nombres اللي هما strictement positifs، strictement supérieurs يعني جميع الأعداد الأكبر قطعا من 1. باش نوضحوها مزيان، دونك ها 0 في الوسط، ها 1 فينا هنا زائد ما لا نهاية، هنا ناقص ما لا نهاية، بلس لانفيني موان لانفيني. فينا هما الأعداد اللي strictement supérieur à 1، يعني من هنا ونتا طالع، داكوغ.
فاش كتكون عندي ستريكتومون صافو دير ان واحد ما داخلش ما بين الحلول صافي خارج. دونك اذا من واحد ونتا طالع حتى لبليس لانفيني. اولا هاد لانترفال من واحد حتى بليس لانفيني كي داخل في لي زانترفال اللي هما انفيني. داكوغ. دونك داكشي علاش كنقولوا ان لي سوليوشن ديال لي زينيكواسيون اون جينيرال كيكونوا سو لا فورم دي زانترفال. هاي تري بيان. غادي نهضروا على الباراغراف الرابع اللي هو l'intersection et aussi la réunion des intervalles صافي. ناخدو مثلا واحد المستقيم هكا تكون عندي زيرو وتكون هنا بليس لانفيني هنا موان لانفيني. باغ اكزومبل هنا 2 هنا موان 3. تري بيان. دونك ناخد مثلا هاد لانترفال هذا ناخد لانترفال 2 بلس لانفيني. هاد لانترفال 2 بلس لانفيني هو هذا. داكوغ مزيان. وناخد واحد لانترفال واحد اخر اللي هو 0 بلس لانفيني. اولا لا نوتاسيون ديال لانترسيكسيون كتكون بحال او ولكن مقلوب. صافي هذه لا نوتاسيون ديال لانترسيكسيون. لا نوتاسيون دو لينيون ولا الغينيون دو لينيون كتكون كومسا او بحال او. صافي هادو هما لي نوتاسيون ديالهم. مزيان. دابا الا بغيت لانترسيكسيون ديال هاد لي دو زانترفال يعني بغيت ندير 2 بلس لانفيني ياك انتر 0 بلس لانفيني. لانترسيكسيون هو الحاجه اللي مشتركين فيها بجوج هاد لي زانترفال، الحاجه اللي كيتشابهوا فيها بجوج. غادي نرسم هاد لانترفال 2 بلس لانفيني. ها هو 2 بلس لانفيني نرسمو هكا. صافي هذا هو 2 بلس لانفيني. 2 داخله بلس لانفيني. مزيان. نزيد نرسم 0 بلس لانفيني. 0 بلس لانفيني من هنا بادي. صافي ندير له كومسا باش يبان. تري بيان. فين دابا كيشتركوا ليا بحال نقولوا جوج الوان باغ اكزومبل. فين كيشترك ليا هاد اللون هذا مع هاد اللون هذا، يعني هاد الشكل هكا وهاد الشكل هكا بطبيعه الحال كيتعاودوا هنا بجوج. دونك لانترسيكسيون هو فين كيتعاودوا ليا بجوج هي جوج بلس لانفيني. داكوغ. دونك لانترسيكسيون هي جوج بلس لانفيني. بالنسبه لينيون الاتحاد ديال هاد دو زانترفال هادو. الاتحاد يعني فين كيتعاودوا فين ما كيتعاودوش. يعني عندي من 0 كاين عندي واحد لانترفال من 0 حتى بلس لانفيني واحد لانترفال من 2 حتى بلس لانفيني. داكوغ. دونك الاتحاد غيكون في التوتال من 0 حتى بلس لانفيني. غيكون من 0 حتى بلس لانفيني. دونك سي تري بيان. هذا هو التعبير ديال لانترسيكسيون كذلك التعبير ديال لينيو. تري بيان. خامسا غادي نشوفو لا فالور ابسولي. لا فالور absolue d'un nombre réel.
صافي. نوتاسيون كيفاش كنرمزوا لها لا فالور ابسولي مثلا دا نومبر ريال اكس مثلا كنديروا لها بحال هكا. هذه هي النوتاسيون ديالها. داكوغ تري بيان. وهاد لا فالور ابسولي يعني طريقه واحده اخرى كيفاش غنتخلصوا من هاد لا فالور ابسولي. دونك عندنا دو بوسيبيليتي. لا فالور ابسولي دو اكس سوا غتساوي اكس سوا غتساوي موان اكس. فوقاش غتساوي اكس وفوقاش غتساوي موان اكس. لا فالور ابسولي دو اكس كتساوي اكس الا كانت اكس بوزيتيف صافي كانت اكس موجبه، وكتساوي ناقص اكس وإلا كانت اكس inférieur à 0. Supposons مثال supposons x appartient à l'ensemble R+. باش كنقول R+ هو صفر زائد ما لا نهاية، يعني x موجب. إذا في هاد لوكا لا فالور ابسولي دو x شحال غادي تساوي؟ غادي تساوي x صافي. عاوتاني supposons x appartient à R-. R- هي moins l'infini 0. Donc في هاد لوكا لا فالور ابسولي دو x égale moins x صافي. ناخدو غير مثال اخر. soit par exemple x appartient لهاد l'intervalle هذا 2 plus l'infini. très bien. قلتلك شحال غادي تساوي لا فالور ابسولي دو x moins 1. يعني اما غادي تساوي x moins 1 هذا هو اللي قلنا، ولا موان x moins 1 على حساب واش هذا اللي لداخل بوزيتيف ولا نيجاتيف. x منين كتبدا من جوج الفوق، يعني هذا غيكون بوزيتيف لان سيبوزون اقل قيمه هي جوج ناقص واحد هي واحد، دونك ما بداخل القيمه المطلقه بوزيتيف. الو غادي تعطيني هاد الريزولطا هادي. داكوغ ماشي هادي. تري بيان سي سا. بيان. في المحور السادس والاخير غادي نشوفوا لي زابروكسيماسيون، وغادي نشوفوا كذلك لي زابروكسيماسيون ديسيمال. Donc merci pour votre attention. À la prochaine fois, Inch'Allah.